حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عينا أوبا عينا أوبا 8 في دار. عينا أوبا عينا أوبا ماشي normal. بتديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عينا أوبا عينا أوبا 8 في دار. عينا أوبا عينا أوبا ماشي normal. عينا أوبا. عينا أوبا. Just to be with you and fix what I broke. واش غير الخير؟ ها تفكرتي سلالتك les Indiens واش راكي دايرة في وجهك؟ It's a skincare. واش السينما دي راكي دايرتها ربي يهديك؟ Mask. ماسك علاهم يسالوا لك دراهم؟ ها وليتي escroc باش تغطي وجهك انتيا. ميدو هذا ماسك تاع الوجه مليح للوجه. واش راكي دايرة في جباتك هذا؟ وشنو هذا؟ ميدو هذا الخيار وفيه الكيوي وفيه بزاف عفايس ملاح. ملاحة كيف ندير شوية زيت وملح نضرب hors d'œuvre وجهك راهو hors d'œuvre. غرسي البطاطا تاخدي راي خير. هيا التبهليل هذا يحم بابك، واش من الفايدة استفدتي؟ ها بصح ميدو هذا يفتح المسامات يليسي الوجه. روحي غسلي وجهك نحي السينما هادي. وزيد الكاطو وين راهو هذا؟ ها ما شميتو ما كليتو ما دقتو وانا تايق فيك. انا قلت au moins على الاقل انسان la première fois حط 400 الف في recette تاع كاطو. انا قلت moi ندوق la gastronomie française قبل ما نتقيبس. جبت لك العسل الحر، الجوز، اللوز، الكيوي، مازال ما دقت والو. بصح هذاك ماشي الكاطو ميدو لوجهي. What? لوجهي. 1 minute please. هادوك 400 الف اللوز وكذا كلش رحيتي درتي في وجهك. اي ميدو مليح الوجه. هذا ماشي عنف ضد الرجل. عينا أوبا. خف روحك يا وليدي راح الحال علينا وش بيه؟ يا شيخ راني جيعان راني حاب ناكل. اسمع تسكت ولا نسقلك الماكلة في الزنقة دوك ندخلوا الدار وكل. اوا ما نقدرش نجي حتى للدار انا جات يا اخو. اوا انت مهبول تاكل لي قدام الناس بهدلني ولا؟ انا عندي تبهديله اكثر راح نبدا نضرب انا. لا لا حميد بالعقل بالعقل بالعقل. يا ولد شوف، شدير. انا راني داي مرتي وبنتي. ارواح ارواح هاي. خليني morceau. هذه بتسقي عليه تقول له خليني morceau. هيا امشي وكاع هيا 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 دوق يا شيخ. هيا هيا امشي. واحد chantier واحد chantier يا شيخ. ياك شوف هذاك شوف هذاك. شنو؟ خير خالتي واش راكي لاباس؟ مساء الخير لاباس الحمد لله. الحمد لله. خالتي رياضة هنا؟ لا لا ما كانش. وعلاه باش تحوس؟ باش نتصور معاه برك. تصور معاه وعلى ويودع؟ لا لا خالتي زمان نحب واش يدير، زمان نحب ندير معاه تصويره souvenir. واش يدير؟ نهار كامل هو راقد. لا لا ما فهمتينيش خالتي، زمان نتبعو. تبعو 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 تنجح كيما هو ناجح هو. المهم خالتي نستنى فيه لتحت الا جا. ايه روح استنى. تصور معاه نحبوه. يهبلوني هذا. دركا ما نخدموش معاك الشغل ولا كيفاه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. Ça va لاباس؟ لاباس الحمد لله. حكي ما مليح؟ لاباس الحمد لله. رياض ما كاشو؟ لا لا ما كاشو. ما على بالكش وقتاش يجي؟ وقتاش يجيو على خدام السيد؟ ها نهار كامل هو في الزنقة ولا راقد. والله حبيت ندير معاه تصويره. دير معاه تصويره؟ وعلاه العيد ما درتوش تصاور كنتو صغار في المدرسة؟ والله غنحبو وحبيت نتصور معاه. تحبوه؟ واش من المحبة هذه اللي طاحت ما فهمتش. الله يحفظك الا جا ولا قولي له راني تحت نديرو تصويره معاه. ايه روح دير. بارك الله فيك. سلمينا على عمي حاكم. ايه الله يسلمك. روح. واش متصور هذو اللي يجي يتصور معانا؟ يا ربي صبرني. مساء الخير خالتي. مساء الخير. نسقسيك رياضة وهنا. ما تقوليش حتى انا جاي دير تصويره معاه. والله راه داير حاله يا خالتو. باه داير حاله بالعمش. انا كذبت عليك، انا جيت ندير معاه story. روح ستف روحك مع خاوتك لتحتا كي يجي يديروا معاه التصويرات الجماعية. surtout الفيديو تاع ال pâtisserie هذا. العمش oui العمش. pâtisserie. شوفي شحال شابين. حلوين ولا عجبوني. ليلي كي تكملي تقشري البطاطا ديري الماء يسخن. ماما déjà هاد البطاطا ماشي كامل مليحة، راني قريب نرمي نصها، ما تزيدوش تشرو منها. ليلي ليلي ليلي. شوفي. ياه رياض، ماما روحي تشوفي غاولي. يخا تبهدايل ياكل في pâtisserie في الزنقة. ماما خشفيتي عليها. ايه تاع الخطبة. شوفي les vues شحال، مليون في 4 سوايع. على بالكم دكتور الهضرة مع رياض بدراهم. علاه؟ ماما مازال ما فهمتيش، دوك يولوا يعيطوا له يدير les publicités ويخلصوه طاطا. ايه ما كنتش عارفه، لو كان عرفت انا بلي فيها دراهم ندير جفنه طعم. ليلي يا اخي انا اختك. ايه علاه؟ قولي له يدير les stories عنده. مازال ما تقلقيش، خلي حتى يولوا يعرضوه في les émissions يشيع ويطلع فينا في les stories. ليلي روحي شري لي كيلو بركوكس. يا خفي روحك دوك يغلقوا عليك باب المسيده. يا وانت ما يهديكش ربي تجيب لي plombier يعني نغسل مع الماء بارد. يا فتح يا رزاق يا ربي عليك، يا صبحت عليا. شوفي مع وليدك حميد يجيب لك plombier صاحبه. ما نجيب حتى واحد. حميد تسكن معنا ولا تسكن وحدك؟ نسكن معاكم بصح ما نجيب حتى واحد. la dernière fois اللي جبت plombier صاحبي خلصتو ما خلصتوش. واش دار ياك؟ جا شاف برك. جا شاف برك. la chaudière جبد لها مصارينها نقاها déboucha علقها في الحيط قول لي جا شاف برك. خلينا من صاحبك، جيب لنا وليد عمر. ولي يدخل للدار هنا ما تخلصوش واللي ناقصها في الحومه. انا معليش نديبانيكم ما نخليكمش en panne. نروح نجيب وليد عمر وشنو بشرط تخلصوا من يخدم ويروح. ما نقدرش négocier معاه. واش ت négocier؟ كي تشري ترابك كي تشري appartement plombier ت négocier معاه journée تاعو 50,000 نعلو بليس. عندنا فاميليا تاع Les Misérables. شكون هادو؟ طاطا حياة هكا قالت لبنتها. حياة تحت عس راجلها اللي كلا الورث تاع خياته. خلاص او خلاص الدرس تاع علوم اجتماعية قراتك مليح ماني. هاي تروحي تقراي دوكا في المسيد. هاي هيا بنتي يا دوك يفوت عليك الحال يغلقوا باب المسيد. دقيقة بابا غير نكمل ونروح. مش من دقيقة، هذاك هو le temps اللي تفطري وتروحي. ما نفطرش. انا ما تفطريش. مانيش حابة ناكل، ما نحبش vermicelle. يا بنتي ال vermicelle ماشي ماكله. جدو ما يعرفش يطيب، ماشي بنين. يا كي تقولي جدو ماشي قال ماني ولعبناها لكم. جدو مسكين الله غالب ماشي بابنا رواصو déjà ويسيق ويطيب. حمدي ربي يا بنتي الله غالب كي يدخلوا نسا ن récupérer وانا نلعبوا ناقصين. هيا بنتي هيا. هيا بابا عاوني باش نكمل. واش تكملي؟ واش راك ديري؟ عندي بحث. وبحث دوك يديروه الناس. ايوا واش ندير؟ البارح كنت شاده لماما السيشوار كانت ليسي في شعرها باش تروح للعرس. لا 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 باس، سالم يتزوج ونسان يروحوا للعرس وولادنا خليهم هكذاك بلا قرايه، شاده ال séchoir au lieu تشدي الكتاب. هيا بنتي تا واش هاد البحث؟ تاع الام. ايه لازم نبحثوها الام، نشوفوا واش مصادفات راهي. السؤال الاول، ما هو الشيء الذي تحبه الام؟ لعراس يا بنتي وتقبعيج، واش تحب الام؟ الام ديها للعرس وما تبنيلهاش. السؤال الثاني، ما هو الشيء الذي تحبه الام في المنزل؟ placard، les placards، تموت على les placards يماك، وكان تلقى هاد الحيوط كاع نكسروهم نديرو les placards و chargé، هادو مخايد، هادو les couettes. خلاصوا الاسئلة؟ خلاص. هيا بنتي هيا، استنى هاي، واش بك هبلتي؟ الكراريس نديروهم لتم ماشي الحوايج، وهكا حتباتي في القسم. على ما قلتلكش ماما. وشنو؟ يا حي، قالت لي عشية غير تخرجي قول لباباك يجيبك عندي العرس. انا نديك العرس؟ ايه، ام دايرين عرس مقلب، ما نلحد لي cadre japonais. هاكي sûr هذا العرس تاع عمو سليم ماشي la liste تاع جميلة ولا تيمقاط. عايلة اوبا. يا مرا خافي ربي. انا نخاف ربي. ايه الدنيا ولات بالمقلوب دوك. جدو سباب المشاكل كامل عمتو ليلي. ايه واحد المجعيطه ولا غير نجي نجفك من الشعر. ايه حشميه حشميه، واحد وليدو متقادر في الدار هذيا. انت ما على بالك بوالو نهار كامل انت في الزنقة. انا على بالي باللي مرت وليدك وبنت وليدك. بابا هادي مصباح نهضروا معاها ما تفهمش راسها خشين. شوف اللي تهدر وتفهم وراسها ماشي خشين، بنت الناس كليت ولا اللحم تاعها. روح روح انت يا بنت الناس ما تعرفهاش مليح. لا لا عندك الحق ما نعرفهاش مليح، بصح نعرفكم انتوما نعرفكم مليح مليح، النار تحت التبن. I'm sorry if I'm the problem here. قالت لكم سمحوا لي الى انا ال problème. هذه هي اللي قالك ضربني وبكى وسبقني وشتكى. على بالك درك وين عرفت باللي كي يجوا الخطابة ما تزوجوش بيكش قاعدة تدوري في الكولوارات هنا. يا بنتي خوتك رجال وما يديروش كيما درتي انت. هيا عرفت عليا، يلا هيا بيتك بيتك بيتك. انا ديما محقوره بعدا. شوفوا خنونه كيف دير، اسمعي ولا غير جيت تفرتك. ها ايه يا الدنيا كي ولات بنت الناس خير من بنتنا. اسمعي هذه بنت صاحبي هذه ومرت وليدك. ها قادي روحك وهي مشيتي يا راس الحربة. هيا مشي هيا مشي. سبحان الله. وانت يا بنتي روحي البيت تاعك وطيحي الدميعات هذوك. هيا روحي. واش ميزي في جدك تيا؟ استعرف بك جدو قليل بيحكم هذا الوقت. عايلة اوبا. حياة مرحبا. الله يسلمك، واش راكي؟ توحشتك. كي توحشك الخير. وين؟ سلم على طاطا. ما عجبتنيش ما نسلمش عليك. صالح وليدي، واش بيك؟ اهلا مدام، مرحبا بك. واش راكي لاباس؟ الحمد لله. اوه صالح وليدي كبر الله يبارك. الله يسلمك. سلم على عمو حكيم. ما نسلمش. وعلى نشوف بريحة البصل حرق لي وجهي. ما ديرش عليه، هو هكا يحب يلعب. جوزي جوزي مرحبا بك. يسلمك. هيا عيط نعيط لك تليفونك طافي. ما قلتلكش اختي نصيره، ياك رحت لاسطنبول مع راجلي، جوزت واحد الايام تلتم واش نحكي واش نخلي. لا لا ماشي هكا ماما. ياك انت ما كنتش معايا صالح. وانتي ثاني ما كنتيش مع بابا، بابا راح وحده. وبنتك نسرين وين راهي؟ توحشناها، علاه ما جبتيهاش؟ ايه نسرين نسينا مع البيام. ماما ما جاباتوش العام اللي فات، هاي تعاود فيه دوكا. صاي برت وقعد عس فيا، كل ما نهضر قعد عس فيا. نحب نروح تواليت. حبي روح التواليت. عايلة اوبا. واش واجد واش واجد؟ هذاك كي تقلبي على راسو 4 دورو ما طيحلوش، هذاك تزوجيه. علاه انت تزوجت بك ملياردير واقل؟ نسيت باللي parure تاع الذهب كي لا اليتيمة جبتها لي، جبت لي plaqué or ولا الصباط اللي كنت مسلفو، ولا نهضروا على التقاشر مقطعين. ها وليتي تعايريني في داري، نضربك بزلة في نطيحك. صاي خلاص خلاص صاي. علاه علاه هكذا علاه؟ علاه كل ما تحطي لنا الفطور لازم تجبدي لنا مشكل؟ على زواج رياض مشكل وقيله. c'est pas normal. تخيلي le moment اللي بنادم يكون راح ياكل اللقمة، خلاص الكوزينة هذه ولات قاعة الشكاوي دوكا. صح حميد تهضر تقاتل تقاتل مثقوبين، تقاتل مثقوبين هما اللي داروا لي التاويل انايا. هذا هو اللي ولادي كبرتهم وراح نزوجهم وفرحت بهم، تهضر لي هي على تقاتل مثقوبين. بكري ماشي كيما درك. ايه بكري كاين الخير وكنا نعاونوا بعضنا بعض. اسمعي كاينه حاجة نقولها لك، ديرها في راسك مليح، الا كي تاكل على الظلام والله دورو ما تشوفي ما عنديش. معليش كاين حميد يعاونو. انا عندي وما نعاونش وما نمدش فرنك. وقبل ما تحوسي على الدراهم déjà وديري العرس وكذا، وين صبتي له المراة؟ راك صبتي المراة؟ ايه صبتها وقبلت وكاع. اه شكون هذه؟ ساره. شكون ساره؟ صاحبة ليلي. هذيك حتى تخرج من الانستغرام باش نهضروا معاها. ايه والرياض يخرج من التيك توك كيف كيف. ناس زمان ناس درك ماشي كيف كيف. ماشي عليك ماشي عليك، هي تحكي لك على دوكا تاع دوك كي دير تيك توك وانستغرام زوجو بيا تخرج application جديدة. دوك كيفاش ندير انا؟ خلاص هدرت مع الطفلة وعطيت لها la date وكاع. ça y est يسمى احنا رانا خضرة فوق معاش. اعطيني invitation كاين الناس عارضين كي نجيك الناس. اما لا وين شريتي السميت زيدي كملي بيع شكايرو، راني كيف كيف انا، عيطي لي ونجي. على بالكم دوك هذه خطبه وهذا زواج واش راح هنايا؟ ناس داخله ناس خارجه. يدخلوا لهم يخرجوا لهم، واش راح هنا؟ ونزوقوا الدار. وهذا الصبيغه شحال؟ عايلة اوبا. طاطا نصيرة طاطا نصيرة جري جري مانيش قادرة. واش كاين غير الخير؟ قولي bracelet تاع ذهب ماشي même pas تاعي دوكا كيفاش حندير؟ شحال من خطره نقول لكم عسوا دوزانكم. امشي تبعيني امشي امشي امشي. شوفوا بالكفارة والصيام العام وما تطيحوش بال bracelet الذهب تاع المراة، غير نبيتكم كاع في السيلونه كيما راكم، وراني غارقة كاع البيبان وحده ما تخرج. اسمعي هما الا خلعتيهم انا ما تخلعينيش و déjà راني رايحة. ما تمدش الميكرو يا خويا، قبيلة عطيتو للطفل الصغيرة دارت لي ديك زدتو بالله دار لي ديك، تزيد لي هذه ما تعطيهمش يا خويا، هذو سلعه المهابل هذو. هيا زهي لنا الحالة زهي، يلا. هيا فصل مولاي. عايلة الأوبان. ليلي ça va؟ Ça va. ليلي طيبتو قهوة؟ طيبنا قهوة. باش نشربوها كيف كيف. D'accord، انا نستناو فيك. عايلة الأوبان. على بالكم باللي طول حياتي وانا غضبان عليكم، بصح اليوم راني فرحان. قولوا لي علاش؟ علاه؟ خاطر ما قريتوش وبنتي جابت لي نقطة شابه الله يبارك. خسارة عليك جدو. ماما قولي لي واش قالوا عليا الاساتذة؟ They told me that she's a genius. ها؟ قالوا لها بنتك مايا عبقرية. ايوا هذا نقول لهم عندكم شك فيها ولا؟ جدو كيما وعدتك انا وفيت بوعدي. وانا ثاني كيما وعدتك نوفي بوعدي. اكيد تعرف يعني قلت لك لازم نشري لك cadeau شبه، وراح نشري لك cadeau غالي غالي بزاف. مالك إيه؟ راحت في الغالي بين الكنزه. واش دانا الكنز؟ احنا le 20 la retraite. غدوه صباح ان شاء الله نهبط بنتي معايا ونروح نشري لك ال cadeau اللي هي ساعة. راكو ضحكوا واش كاين؟ شاه ساعة بكري في وقتنا تبع sixième ساعة، دوكا ال minimum 15 Pro Max. شنو هذا Pro Max هذا؟ تليفون. هي normalement تلعب بال poupée واش دخل تليفون؟ هاكي حبه التليفون نهبط عند عمك رشيد لها تليفون غدوه خلاص. ثاني خصو تضحكوا. شكون رشيد اللي بيع les jouets؟ ايه مول القراوج. واش من jouets شيخ؟ هذا ايفون يدير 40 مليون يا محينك. وانتم هبلتوا، انا حياتي كاع خدمة 30 سنة وانا نخدم عمري باش تدير 40 مليون كيف 10 ملايين ما لقيتهاش معاكم انتوما. مايا ماما انا درت لك cadeau شباب انا وطاطاك ساره. وشنو هو ال cadeau؟ نديرولك story ونطاقيوك باش هكذا الناس كامل تولي تعرفك. وانا ندير جولة رسمية عندي في التيك توك والمتابعين تاعي كاع نقول لهم يجوا لعندك باش يكبسوا لك. وفي ال week-end ان شاء الله نطلعوك live معانا باش هكذا les abonnés تاعي كامل يجوا عندك. اما لا هكذا انا ديك نولي star. بابا وانت واش حدير لي cadeau؟ انا ال cadeau تاعي يا بنتي راني خممت غدوه ان شاء الله نديك لل manège وتلعبي كاع les jeux وتجوزي journée كاع لتما. هاي الهضرة الشابة. نتوما تاني ربحتوا نقطة مليحة في المسيد. قلت نديها ماشي نديكم. عايلة الأوبان. نتشرط ونتشرط. لا من حقك من حق اخويا. Fille unique. الله يبارك. En plus de ça, elle a fait les plus grandes universités européennes. الله اكبر. En plus de ça, عوينه واحدة. حنا ثاني ولا غير عوينه واحدة في الحومه. Oui هذا كاين حبه ما كاش زوج. ها والناس تحبوا، كاين ناس ما تكون رايحة الخدمة تشوفوا تيح ديك الساعة حتى ينساو يخرجوا retraite. لا الله يبارك. Mais j'aime bien le style des chaussettes, parmi. Oui, à carreaux, à carreaux. Oui. إيه بصح ça va هو استقنع. C'est-à-dire. حبس في التقاشر، أنت costume complet à carreaux. إيه. واش بيكم؟ سقسي هذا واش يخدم واش عنده. Pour l'instant عنده تقاشر. قاشر. دوك نشوف معاهم. Qu'est-ce qu'il fait dans sa vie؟ Promoteur, usine, واش يخدم؟ Alors, en fait, c'est un photographe très professionnel. صوار. احنا حشمنا نقول لكم directeur photo من باب التواضع. En fait, يحب يصور tout ce qui est nature, la nature بزاف. En plus معطيته في البحر، في الشط يروح ويجي. Les poneys. Non, جمل. يخدم الجمل هو بزاف. ماشي ما تشوفوا نتوما باللي الجمل هكذا عنده ثلاث عبوبات، تقول c'est pas normal، الجمل généralement عنده زوج عبوبات، eh ben كاين عبوبه من ومن بعد عبوبه، وفي ال vide يكون هو براسو، donc يكون يصور. Alors كي تشوفوا جمل عنده ثلاثة عبوبات عرفوا بلي نسيبك او يسترزق. نصيرة، هذا الولد عنده logement résidentiel، عنده دوبلكس، عنده فيلا؟ ايه فضيلة، عنده باش يغطي راسو. واش يغطي راسو؟ في البرد يغطي راسو ب la couette. حكيم خويا، الدنيا هذه مقامات، كل واحد ومقامه. صح. تعرفنا احنا كيفاش كبرنا وكيفاش عايشين. وبنتي كيفاش عايشه، donc je ne vois pas trop le lien. C'est-à-dire اذا فهمت مليح، انا عندكم كلش وما عندكم والو، donc ما فهمت والو من الدنيا. جيت تقول لي الدنيا مقامات، رجعتها لي سولفاج ولا وشنو؟ نهاوند كوردي زيدان، الدنيا salle d'attente، كاع راكم تسناو شوية هكذا جبانه تاكل. يا ناس شبيكم؟ C'est pas une raison. على بالك بلي كاينين certaines personnes اللي ما تقدرش تحقرهم، l'Algérien يرقد زقو ينوض ملياردير. ما كانش فاميليا algérienne ما عندهمش ورد. مازال باك حكاية الفريده، العمو ما تفاهموش، هذا قادر ينوض غدوه ان شاء الله يقول له عندك جدك عنده اربع قطاوات، علاش طلبها؟ تقول كاع تخدموا عنده. صدق مسكين القلب حنين، بغى يتزوج يدير التاويل، طلقوا له الباب حقروه بالعين. واليوم بانت القضية يلي ضحكتو هدرتو فيا، تبي يربح مول النية. يا خاينة خاينة خاينة، ماشي في دال انتي يا خاينة، يا باينة باينة باينة، كتكملها كانت باينة. قالوا مهبول، قالوا برهوش، قالوا زوالي ما عندوش، صرف الجيب وما جملوش. قالوا الناس هذه مقامات، ما عندك منبا وين تبات، وجاي تخطب زينة البنات. يا خاينة خاينة خاينة، ماشي في دال انتي يا خاينة، يا باينة باينة باينة، كتكمل هيك كانت باينة. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal.